ياه، حلو كعك العيد ده قوي. انا مش عارف الوليه ما بتجيب منه على طول ليه؟ مش فالحه بس غير راحه جايه تقول لي هات فلوس. كل سنه وانت طيب يا حاج. وانت طيب يا عاطف يا حبيبي. وانت طيب يا حاج. في ايه يا ابني بتعمل كده ليه؟ ما تقعد. العيديه يا حاج. وانت جاي على فلوس؟ ايوه بالظبط كده. لا ما تلاقيش. العيديه فين يا حاج؟ جبنا بيها كحك وبسكوت، تعالى كل. وانا مالي بالكلام ده، انا عايز العيديه. هات بهزر معاك، خد احلى عيديه ايه. خد. ايه ده يا حاج؟ 5 جنيه؟ حلوه يا ابني، احسن من ما فيه. لا انا عايز 200 جنيه. ايه قلبي 200 جنيه؟ ده انا اخر عيديه يا ابني كنت واخدها ربع جنيه. ماليش في الكلام ده، انا عايز 200 جنيه، مش كل سنه كده. صباح الخير يا بابا. صباح الفل يا رزة، كل سنة وانت طيب. كل سنة وانت طيب يا بابا. خد يا رز عيديتك اهي. ايه ده؟ 5 جنيه؟ مش عاجباك انت كمان؟ لا انا عايز 200 جنيه. حتى انت يا رز عايز 200 جنيه؟ ايوه يا حاج، اللي بتعمله معانا ده ما ينفعش. انتوا عاملين عليا ثورة بقى. شوفوا الفلوس خلصت على اكل وشرب وطلبات العيد، ما انتوا مش حاسين بحاجة يا ابني. بس على العموم لسه باقي معايا 100 جنيه. خلاص هاخدهم بأمر الله. انا اللي هاخدها. لا انا اللي هاخدهم. انا اللي هاخدها. ولا انت ولا هي، وانا هعمل بينكم تحدي واللي يكسب ياخد ال 100 جنيه. تحدي ايه؟ تحدي ايه؟ بمناسبة ان عندنا كحك وبسكوت كتير هنعمل تحدي الكحك. وايه تحدي الكحك ده؟ كل واحد فيكم هيتحط قدامه طبق كحك زي دوت، واللي يخلص طبقه الاول يكسب ال 100 جنيه. تعالى دي ماشي. ماشي موافق. يلا بينا. انا هقطعك. انا اللي هوريك. ودلوقتي جاهزين للتحدي يا رجاله؟ جاهزين. طب يلا نبدا العد التنازلي. 3 2 1 اديله ادي. اديله يا رزة. عاش يا عاطف. رزة معاك. يلا محدش بياكلها بالساهل. فكرين هتاخدوا ال 100 جنيه اللي حيلتي؟ ده انا بعاط.